في الوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه عاملين جنبها المسقعه الارديه، يعني لا فيها لحمه ولا بشاميل ولا اي حاجه، المسقعه بتاعتنا بتاعت بيتنا اللي هي بطاطس بتبقى احلى طبعا يا شوشو. انا بحبها بصراحه الارديه دي اللي هي، وفي طبعا ناس ما بتحطش فيها بطاطس، انا بقى بحب فيها البطاطس، بتنجان بطاطس وفلفل الحامي، في ناس بتحط الفلفل الاخضر الرومي، بس انا هحط ايه؟ الفلفل الحامي. فنشوف الوصفه بتاعتنا على الشاشه. معانا المسقعه الارديحي، معانا ايه؟ معانا مكعبات. انا المره دي عامله المسقعه بطريقه مختلفه، هنعمل فيها مكعبات، يعني عامله البطاطس مكعبات، البتنجان مكعبات، الفلفل الاخضر، الصلصه، زيت زيتون، زيت الذره، ثوم مهروس، بصل متقطع صغير، والخل والملح والفلفل الاسود، كمون، كزبره، شطه، بقدونس، مكعب مرقه، والميه. يا تعبت قوي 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 يا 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 يا. المهم ايه؟ اوكي تمام تمام. خلينا بقى القرنبيط ده مع نفسه كده، ياخد ويدي مع نفسه عشان ناخد ونعمل الوصفه الثانيه. بص كده برده يعني بصه كده بسيطه نقلب فيه. ايوه لا لا لا، بدا اهو ياخد ويدي مع نفسه. بصوا اللون يا جماعه، بصوا الحلاوه والشقاوه اهو، تحفه قوي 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 قوي. الله الله، محضرين طبعا العيش البلدي ده، لسه ما خدتش اللون ده، انت ايه يعني كويس ايه، محضرين بقى العيش البلدي عشان ناكله معاه. تمام تمام. هنا انا عايزه احمر البطاطس والبتنجان كله مع بعضه، عندي زيت اهو، تمام زيت حلو، حبه حلوين اهو، هحمر كل واحد لوحده. في زيت في ايه لوحده كده، هو ايه زي ما بنعمل في المسقعه بتاعتنا، اللي حمره هنقله في الطبق اللي هدخله الفرن على طول. ماشي ماشي، ادي هو الزيت، عندي البتنجان نقربه جنبينا هنا، والبطاطس بطاطس بطاطس بطاطس، اللي مش عايز يحط بطاطس ما يحطش، وعايزين هنا فلفل اهو برده جنبي، احط كله جنبي هنا عشان ايه ما يضربونيش، وباجي لكم تاني انتوا بعدين بقى. يلا نشيل المنديل ده كده عشان ايه. تمام تمام كده، نسياني انت قوي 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 يا شوشو. هننزل البتنجان اهو، يلا ايه يعني يعني اغيره من شكل البتنجان بتاعنا. نغير من شكله، بدل ما بقى بالمطول كده نغير من شكله عشان ايه برضو يبقى الواحد ايه يحس ان هو في تغيير. تمام حط تمام. ايه يا شوش فين، انت بتضربيني ايه ولا ايه يا شوش؟ كفايه بتشنجان كده، كفايه بتشنجان، كفايه بتشنجان. هنسيبه على النار كده يتحمر ونشوف برضو المسقعه. احنا هنشتغل ايه كله مع بعضه ايه. شوف بقى ايه دي لسه برضو، دي لا لسه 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 لسه، حاسه ان في حاجه قفلت عن الثانيه، تبقى ليلتي ايه كوبيا، ليلتي ايه دي، انا عايزه ايه ارجعها تاني بقى. الله على الشكل، الله على الشكل. احنا كده هنخلص الحلقه وما نشوفش حاجه ايه استوت. ما هي لسه شوشو لسه ما اتقلبتش. ايوه بس دي لسه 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 ما اتقلبتش. انا عايزه بس احط واحده كمان معاها معاهم كده اهو، الدنيا فضيت اهي، ممكن ايه نحط ايه واحده معاهم كده. سوري اوكي. هنا بقى ايه نقلب البتنجان طبعا زي ما قلنا بقى ايه، البتنجان شرب الزيت كله ما شاء الله عليه. اوكي اهو ياخد بس لون، نقرب النار كده نشوف النار فعلا شغاله. ماشي ماشي، نقرب بس ده كده. عايزه فين السكينه؟ ما انا هتكلم اهو شوش والله هتكلم، هقول لهم بس بظبط الليله اللي عندي هنا دي، بس الدنيا تستوي الدنيا تتحمر. وايه طب ايه هنا في نار شغاله عشان نعمل الصلصه بتاعت المسقعه. نشوف بقى ايه حد ايه شغل لنا نار نعمل الصلصه بتاعت المسقعه عقبال ما ايه ما ده يتحمر برده. مش عارف مفيش حاجه عايز تتحمر، يلا حمروا بليز، حمروا حمروا هنا. اوكي نشوف هنا
القرنبيط. ها اوكي بدأ يا جماعة اهو، اوكي بدأ يخلص اهو، هيخلص اهو. انا بس عايزة اللون يتاخد من كله، من كل الجوانب، ياخد اللون الحلو الذهبي ده. يلا اقلبي انت بقى كده، ولا لسه؟ لا انت لسه برضو، انت لسه برضو. معلش يا جماعة انا اسفة، بس والله والله كان على عيني، والله الحاجة مش عايزة تتعمل. طيب انا بس عايزة ايه، بس عايزة ايه. حد افتح العين ده عندي عشان نعمل الصلصة برضو. نعملها ازاي؟ اوكي ايوه اشتغلي. ايوه هتشتغل، الحمد لله عرفت اشغلها يا جماعه، احمدك يا رب. عايزه اعمل الصلصه معاكم بتاعت المسقعه. انا قلت حاجه تانية؟ اوكي. انا افتكرت قلت نعمل صلصه الكشري ولا حاجه. يلا اهي، يلا احنا ايه ولعنا دوت، هنحط فيه الزيت اهو، هحط زيت زيتون. ماشي اشتغلت اهي. انا هعمل حاجه بقى برضو حلوه عشان ايه كل واحد ياخد راحته، كله ايه واحد ياخد راحته. ممكن انقل ده كده هنا مع نفسه عشان ياخد راحته، وهنقل الزيت ده هنا. تمام برافو عليكي مها، بتعرف تتصرف. تمام صح كده، صح، مبسوطين مني جدا. تمام هنعمل بقى الصلصه اهي، اهي الزيت يعمل هنا، الباذنجان شكله قرب خلاص يستوي اهو، واحده بس اللي اتحمرت كمان، انا يعني في تقدم ملحوظ. هنشوف هنا، نطلع هنا، نطلع القرنبيط، القرنبيط، نطلع القرنبيط اللي استوى ونحط غيره. بصوا يعني ايه شغاله بايدي وايه نطلع بقى القرنبيط الشكله جامد ده، بصوا الجمال، بصوا هنا القرنبيط. طيب يلا احنا نشيله بقى كده اهو. لا معرفش يا شوشو اتسمى قرنبيط ليه. قريه في النمسا شوشو بتقول لي ان هي اتسمت بالقرنبيط لانها، قلت ايه شوشو معلش، قريه اسمها ايه؟ ارنتا، ارلتا، ارنتا. الحمد لله قالت لي معلومه خاطئه يا جماعه، محدش يسمع كلام شوشو. انا ما اعرفش ليه اتسمت بالقرنبيط، انا غلطانه اللي سمعت كلامك يا شوشو. احنا نحط بقيت، نسيب نحط بس ايه بقيه القرنبيط كده اهو، اهو تمام اهو، بقى القرنبيط كده. هنا بقى الزيت كان هيولع مننا عشان ما حدش فكرني برضو. هنحط البصل اهو، يلا بينا. زي الفل، رجعه تاني كده، حلو قوي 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 كده. ما كنت هنعمل الصلصه بتاعه المسقعه، حطينا زيت زيتون وحطينا البصل، هياخد بقى اللون بتاعه برضو. ماشي تعالى حط هنا كده، هنا الباذنجان ايه اخباره، ايه اخبارك قول لي. ماشي تعالى حط تاني، معلش تاخد بقى ايه، تاخد بقى زي ما تاخد. هناخد ايه بنشوف بس برضو القرنبيط، انا بص بحاول اطلع لكم حاجه تخلص. هنا القرنبيط ده كمان، اوكي اهو طلع دول اهو. السلام يا مهوتة، السلام عليكي يا مهوتة اهو. نشيل ده، يختي. يلا يلا الحمد لله طلعنا حاجة، الحمد لله طلعنا حاجة. نحط بقى ايه، نقلب البصل كده وننزل عليه ايه تاني يا مهوتة، هننزل عليه حبة ثوم، حبة ثوم تمام كده، حبة ثوم بقرش. انا اسفة لو انا اتحركت يا جماعة، بس انا لازم اتحرك يا جماعة، يعني الحاجة مش هتيجي لوحديها.
خلاص. المهم حطينا بقى الثوم اهو ياخد ويدي مع البصل. هنقرب بس جنبينا الخل، الخل يا مهوتة القطة كونوتة، واحنا طبعا نتأكد ان الفرن شغال عشان هندخل المسقعة برضو. اه شغال، ياخد شكشكة. ماشي، احنا نعتبر ايه بقى برضو، يبقى اعملوها في بيتكم، ان البتنجان استوى. احنا نحط ايه البتنجان اهو، اهو نحط البتنجان، ونحط ايه تاني، هنزود الزيت ونحط البطاطس. نحط الزيت اهو. اعمل ايه؟ طب يعني مش البوتاجاز، شوف البوتاجاز ادي اهو. ننزل البطاطس تتحمر مكان 15 سنه، 15 سنه كمان البطاطس تاخد تسوى. اوكي اوكي، انا عايزه احط بقى ايه هنا. طيب اهو التوم اهو، عايزه بقى ياخد تقليبه كمان. الصلصه بتاعت الصلصه اللي هنعملها بتاعت المسقعه، حطينا زيت زيتون وبصل، ممكن تحطوا اي زيت انتوا بتحبوه، بصل والتوم، وهنطشه بحته حبه من الخل. انا بس عايزه اخلص بقى بقيه الحبه الحلوين اللي هنا ده، احط بقى هنا ايه بقيه الايه الارض نبيط اهو اهو. تاني بقى انت كده بقرش كده خلصنا، عشان ايه ما نرميش اي حاجه، كل حاجه لازم ناكلها، كل حاجه ايه لازم ناكلها. ايوه عشان ايه الحياه بقت صعبه. تمام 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 تمام، انت شغاله ولا لا؟ شغاله والله، والله شغاله بس اتحمر. المهم نوصل لايه، انت البطاطس خليكي كده مع نفسك. هنحط هنا بقى لا البطاطس هسيبها تستوي براحتها. هنا اهي هنحط حبه خل، حبه خل، لازم تعمل تش بس تقريبا ما عملتش تش. عايزين ده تحرق. طيب ماشي، نحط حبه قرش شغاله، نجيب اكنها بوتاجاز بيتكم شغال، شغال بيتكم شغاله شغاله. انا اعمل الاكل واجي بقى المره الجايه احكي لكم بقى، تبقى قصه. ماشي تمام. ايوه بالظبط، حطينا بقى ده كده. هحط انا بقى ايه يا بنتي، يا بنتي ما ايه كده قدام الشاشه. هنحط هنا صلصة الطماطم والطماطم. أنا آسفة هي بعيدة والله، هي اللي بعيدة. هنحط صلصة الطماطم، قصدي عصير الطماطم. ماشي، ونحكي لكم برضه بتتسبك ازاي، ونحط لكم صلصة، نحط لكم الطماطم بقى الصلصة، ونخليها تتشكشك شك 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 مع بعض كده. نحط حبة بقرش كمان، ونحط دي كلها. يلا ان شاء الله ما حد ايه مش عارفه تتحركش. وقفت دي، وقفت يا جماعه دي وقفت والله. ماشي تقريبا دي لما فتحت دي دول زعلوا والله. خلينا بس ايه نقلب الباقي اللي هنا ده. لا لا دي البطاطس لازم تستوي يا شوش، البطاطس لازم ايه تستوي. المهم هنا حطينا ايه الصلصه ودوت، هنحط شويه من الميه، كانت معانا هنا ميه اهي الحمد لله. حبه ميه اهي، حبه ميه بقرش كده بس. تمام تمام. هحط طبعا عندنا بقى البهارات اللي هنحطها، هحط شطه، هحط كزبره، هحط كمون، ما عنديش غير ايدين. نجيب دوت والكمون شويه، وهنا شويه البقدونس. انا بحب احط بقدونس، انا بحب انا حب انا بحب. يلا بينا المكعب، هنحط مكعب من المرقه. انا كده تمام يا جماعه زي الفل. فلفل اسود، كزبره،
كمون، شطة اللي عايز طبعا. نقلب كل ده مع بعضه وهنحط حبة ملح. يلا بينا يلا بينا نطلع بريك ونرجع لكم تاني. يلا ورجعنا لكم تاني. وطبعا ما فيش حاجه خلصت، بس ايه اشتغلت، شغلنا المتجهز تقريبا انا دوست غلط فوقف المتجهز. فايه البطاطس بدات تعمل اهي اهي وتشكشك، وهنا برضو، والصلصه نفس الموضوع. هنا اهي هنسيب الطبقه تتسبك شويه. ماشي، عايزه ادوقها كده واشوفها الملح بتاعها اوكي ولا لا. محتاجه ملح محتاجه ملح نحط حبه ملح. تمام تمام اهي اهي اهي. اقعدي جنب اختك، اقعدي جنب اختك، اقعدي جنب اختك كده. شاطره عنكم موقف. هنطلع بقى ايه، هنا في الربيط برضو خلص خلص، نشيله اهو. يلا دي بقى ايه، هنقلبهم. طبعا سامعين صوت يا كنت مشتاقه للصوت ده، مشتاقه. ادي اهو القرنبيط ده قلبناه كمان اهو، قرب القرنبيط اخيرا يخلص ونقدمه. نحط نقدمه بقى في فين الطبق بتاع القرنبيط اهو. انا عارفه اتحركت نحط الارنبيط اهو. دي حاجات بتقع كده، دي بناكلها دي صح؟ اه صح. قرب يخلص الارنبيط والبطاطس اهي. فاضل بقى ايه؟ ايه نقلل، عايزه نقل الفلفل برضه كمان معاه. بس ايه عايزه الفلفل ده ليه كل ده؟ ليه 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 كل ده؟ ليه انا مستخدمه كل ده؟ ماشي عايزه ايه الفلفل ده؟ القرنبيط طعمه حلو، انا اكلت حته صغننه كده طعمها حلو. لو عايزه اخد واحده ادوقها هاكلها هقول لكم طعمها حلو ولا. الفلفل ده عايزه اقصه بقى ايه كده، اتنين كده وايه بصوا. وهعمل ايه بقى، بصوا هعمل ايه، احطه مع البطاطس. فانا ما عنديش وقت، مفيش وقت، انا عنديش خلق كله يتحمر مع بعض. ماشي نحط ده كمان. فاكرين فيلم مسلسل عادل امام، حط ده على ده على ده. ماشي بص انا حطيت بقى كده كله على بعضه اهي اهي. كنت عايز شغال ولا مش شغال؟ شغال شغال. فين ده بتاعت الصلصه؟ دي بتاعت الصلصه اهي، ادي عايزين نغطي بقى على الصلصه عشان ايه ايه هتفرقع في وشنا. او ايه ممكن نجيبها ايه نسيبها. عايزه بس ادوقها تاني، معلش ادوقها تاني. لا لا والله طبيخك اتحسن يا مها. هنسيب الصلصه دي على جنب كده لان هي ايه استوت خلاص، اتسبكت خلاص. دي بتاعت ايه، دي بتاعت ايه دي؟ اه دي بتاعت دي اه. بصوا بقى نقلب ده كله مع بعضه اهو. نقلب ده كله مع بعض ماشي، ونشيل الارنبيط خلاص كده. تعالوا على جنب بقى كده، انتوا هتتعبوني كده. الارنبيط كمان ده استوى، ولنحمد الرب وربنا يعني. موتوني موتوني والله دي لسه بس هنسيبها وحيدة شريدة في النص تستوي. أنا آسفة يا جماعة، أنا سامحوني يعني، أنا اللي بتكلم أكني في بيتنا يعني، معلش معلش. عارفة تمام كده. الفلفل ده مولع، هنحط بقى الأرنبيط الباقي بقى كده. ماشي أهو
سلام. دي هناكلها، سيبها في الاخر عشان اكلها. انا كنت عايزه اعمل ايه؟ اه حبه قرش بقى كده هنا كده، ايوه. وخلصنا القرنبيط اخيرا، وصفه خلصت معانا، القرنبيط كفته القرنبيط. تمام تمام، يا ربنا يسهل بقى. وايه نعمل؟ تخلص المسقعه، هي خلصت يعتبر يعني، هي بس محتاجه ايه؟ ايه دي تقليبه، اه كمان تقليبه 15 تقليبه كمان عشان ايه تستوي. يلا ممكن دي شغاله، اه ممكن دي، ممكن نسيبها هنا. اوكي دي نسيبها كده. وايه تاني يا مها؟ وايه تاني يا مها؟ عايزين نخش على الوصفه الثالثه بقى. نخش بقى على الوصفه الثالثه، بس ننظف بس حوالينا يا جماعه، بس معلش عشان ايه تاخدوا الشكل الجميل بتاع القرنبيط التحفه ده اللي لازم تعملوه، لان كل الناس، كل يعني الصغير وكبير. انا بتلسع يا جماعه، احط البطاطس كده وخلاص بقى، انا زهقت بقى والله والله مش قادره، والله ما قادره. عايزه اعمل الوصفه الثالثه كمان. انت ايه؟ ايوه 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 ايوه، اهي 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 جميله اهي. هجيب الطبق الصغنن بتاعي ده، ده الطبق بتاعي انا الصغنن ده. اه هنخش بقى في الوصفه الثالثه. عايزه بس اطلع دي بقى كده. الوصفه الثالثه مش مش ماشي. فين السكينه؟ السكينه كانت هنا، ايوه. عايزه بس ادوق معاكم القرنبيط واقول لكم بقى ايه عامل ازاي. اه حلو ازاي بقى من جوه. شوفوا شوفوا حلاوته وشقاوته. ناكل بقى. حلو قوي. او مو ديو، تحفه تحفه جدا. عايزين مع الوصفه خلينا بس نحط ده، انا كده هحطه خلاص على ال، يعتبر ان هو اتحمر مثلا خلاص اهو. حط ده ماشي. هقول لك على حاجه اهو. المهم حطينا بقى ايه ده كده كده خلاص، هنحط الصلصه فوقيها. ماشي. وندخلها الفرن تكمل سواها. لا هنا يلا هندخلها الفرن